بس صوره صوره بس صوره لي عيني بس صوره. اي ماشي. يلا. اخر صوره. كافي عاد. دحيت. صورة عيوني. الله عليك اخر صوره. كافي ها. كافي ها. وقفت عليك. مو صوتك. يلا انت على البيت موت. وهذا الخبل ناشر صورته. يريد تعليقات. خلينا نصنف عليه شوية. طبعا عند الفيس مالتنا خلينا نصب عليه. اي والله بهذا الفيس خلينا نصب عليه. خلى اعطيه like خلى اعطيه like. بس يسحف لي. هاي بنيه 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 تطلي لي like بنيه يابا. الصورة انت طقت لي حطت اعجاب عليها بنيه. حطك قمر ما يخفيه قمر قمر. دعمت بالموتر الدكتور. اوه شوف لي اخ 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 انا كيفك انا اخ اخ. لا ما بك شيء ما بك شيء سلامات. اكتب لك شوية دواء وتجيبه من الصيدلية ان شاء الله تصير زين. الموبايل الموبايل ال like ال like وخرتيه. شوف ال like مؤخرته ال like مؤخرته بس لا مؤخرته بس لا مؤخرته. الله ما مؤخرته ال like. خل اسحب لها اسحب لك اليوم. اليوم عصير صديقك. زحف لي. خلنا نصب عليه شوية. شلونك؟ علاقتنا صار لها شهر واني لازم اشوفك. اني قررت ان اليوم اشوفك وانتي ردي لي خبر هسه. لازم نتشاف اليوم. ماشي حياتي. ضلعة ضلعة لحتى ضلعة. حبيبتي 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 ما علي تخجلي حبيبتي حبيبتي.